إيه. ابو غريب قبل لا يجي ابن غريب هو شو اسمه؟ ما اعرفه، انت تعرفه؟ اي اعرفه. شو اسمه؟ يصيحون ابو غايب. زين، قبل لا يجي غايب هو شو اسمه؟ ما اعرفه. ليش؟ لان بعد ما طلع له جنسية. لا انا قالوا لي طلعوا له جنسية. إيه. شو اسمه؟ شو اسمه قبل من طلعوا له جنسية؟ إيه. ابو غريب. اي بعد ليش تسال؟ سوله. زين بيك سؤال، اسالك سؤال. اي. حي ام سليمان. اي. اخو سليمان الصغير شو اسمه؟ اخو سليمان الصغير اعرفه. شو اسمه؟ اسمه نعمان. لا من كذبتك، ام سليمان خلفت سليمان وماتت. يعني سليمان يتيم ما عنده اخ. صوت على يتيم سليمان؟ يتيم. يتيم. زين اسالك سؤال. حي ام سليمان ليش ملسه؟ مو ملسه لان مو رقطه. مو رقطه. مو رقطه. يا ابوي، ابوي القونصة، ابوي اخ ابوي القونصة موتتني القونصة. يا يابا هاي القونصة منها موتتني. ابوي والله شغلتنا تعب. بس تعب هلاك الفندق منها قتلتني الفندق. اقول لك اخوي حرموصي. اقول يعني احنا ايه نظل هيك، ابونا مات، ايه امنا ماتت، ايه ببيتنا هاي المرة كبيرة 90 سنة وهم ماتت. ايه مقرودة. ايه يعني احنا نظل هيك. حمورابي ما نبوخذ نصر مات ذاك اليوم حتى. جاو شو تريد؟ موتنا بعد؟ لا مو هذا قصد اخوي. يعني قصدي احنا لازم نتأهل. نتأهل؟ اي. تأهل شنو؟ من يجيبون هالحكي هاي؟ العيارة تأهل. نتأهل يعني نصعد للربع النهائي، نتأهل يعني نتزوج. نتزوج؟ ما تزوج انا كافك؟ لا اخوي انا انساني، انا ملتهي بالدراسة. يا دراسة؟ انت بالخامس وسقطت. انا بكيفي صوتي غير الاسئلة صعبة؟ صعبة؟ اي. شو صعبة؟ إذا تكاتب 1 زائد 1 يساوي 2747. هو من عندي لو أنا أخذت منها من بصفي. أيوة لا تنقل. غير النجاح. هسقطت. سمعني، خلينا من الدراسة مالتي، ما لك علاقة، هذا مستقبلي وأنا حر مستقبلي. مستقبلي. أنا أخوك الكبير أقول لك أنت لازم تتزوج، يعني تتزوج. خوب أنت قلت أنا أخوك الكبير قلت. يعني أنت أخوي الكبير. فإذا لازم الأول الكبير والثاني الصغير بعدين يتزوج. مثل هذا المثل الانجليزي يقول step by step، يعني دراية دراية. ها هي بيتك يا العدله. هي جنب بيتك انت. ايوه ما يحكي انجليزي. لا والزينة. اي انا اتزوج وياك. شلون؟ وياك. تزوج وياي؟ اي. بويا وياك شنو؟ حمودي تزوج وياي؟ لا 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 انت وين رحت؟ ماكو 3 ايام ماكو. لا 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 انا طلعت بعيد. بس طلعت وياك. اسمع اسمع، انت وين رحت بعيد؟ قصدي نتزوج بنات اثنين انا وياك. ها اذا اقول هيك وين نلقى هذا اللي بنات يعني قبل بينا؟ وعليك. اي انا لاقط لي اثنين بنات يخبلن. ايه ماكو البيت اللي ورا بيتنا. اي هذا ورا بيتنا اللي قبالنا. ها مالك؟ هو اللي قبالنا هذا ماكو العالي؟ ايه بيت العالي؟ ايه العالي ابو الدنك ابو الفانتو. ايه هذا بيدنك كذي. ايه خوات. بالضبط، هذه اثنين خوات. بي خوات. بس شلون اثنين؟ يقول لك طيور جن. لا صدق حلوات يضون. يضون مو بنات، لوكسات لوكسات. تصور إيه؟ من جمالهن إيه؟ ما يطلعن بالفرع. ما يطلعن؟ يخافون على الجهال من عندهن. صدق صدق صدق. يقول لك تضرب واحد بخزره إيه؟ طيحه بالقاع. إيه؟ ها؟ هذا يقول مرات من فتم بيته بلقى زلمة مجطره. يقول لك حتى ابوها رابطهم. رابطهم؟ لا يعني قصدي ما خليني يطلعن. إيه صدق. إيه حلوات. إيه شو اسمه؟ شو اسمه؟ انا اسماهن يعني ما حافظها، ما ينطون شوي اسماهن ما ينطون. اي ما ينطون. اهلهن محافظين. محافظين؟ ابوها محافظ. ابوها محافظ؟ اي وامها قايم مقام. يعني لا قصدي يعني هم ما ادري والله، يقولون محافظين، ما اعرف بعد. شو اقول لك دخلت انا. لا بس احنا ما علينا. إيه. بس عندنا اشكال، يقول لك كانها واحدة هيك ساره، تمارا. تمارا. إيه. رانيا. رانيا. اي. هيك أسماء رانيا. هيك. إيه، رانيا وتمن، ايه. إيه. يعني رانيا وتمن. هسه احنا شو نسوي اخوي؟ ننام. نروح التعب. باكر ان شاء الله من عين باكر نبدل ونروح خطابه. بس انا ما اقدر انام. ليش؟ افكر برانيا. إيه. انا راح افكر بسندس. يا ابوي انا سندس؟ ما ادري. ما ادري، يلا. نعم نعم. هاي شبيك ابو جاسبيه، شو قاعد وتذب حسرات؟ شلون ما اذب حسرات؟ ما تقولي لي شلون ما اذب حسرات؟ مو بنات كبرن ولحد الان ما حد جانا عليهن. ادري هسه ابو جاسبيه، يعني ان شاء الله تجي قسمتهن وترتاح. هيجي واشوف المتزوجات واموت وانا مرتاح. اسم الله عليك انا ابو جاسبيه، ستة ما تقولي ليش شايل همهن؟ شلون ما اشيل همهن يا مرة؟ شلون ما اشيل همهن؟ مو انت تدرين كل الزين فراكهن، كل الصعب علي، ما اقدر افارقهن. هسه يا رجال الله كريم. شوف امورهم top، حتى مشغلين مولده. إيه. هو مو مثلنا. انا وين البنات؟ هسه نشوف نجوم. هذا منو جانا؟ ما ادري، يجوز ابوك، ابن عمك، خالك. قوم افتح الباب قوم. ايه يا الله. منو؟ السلام عليكم. عليكم السلام. هلا حمودي، حرموصي، هلا عمو، هلا تفضلوا تفضلوا تفضلوا. اي والله عمو. تفضلوا عمو، هلا فيكم، هلا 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 هلا. اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا يابا، تفضلوا تفضلوا. يا الله استريحوا بابا، ليش واقفين؟ استريحوا، اقعدوا عمو، اقعدوا اقعدوا اقعدوا. يا اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا، على كيفكم على كيفكم. يا اهلا وسهلا. شوية مؤدبين. اقعدوا ولدي. بيض. الله بالخير. الله بالخير عمو. بارك الله بيكم على هالادب. هسه قلت الله بالخير. بعد فاتت انا قلت. ها ولدي حمودي، اشوفك قاعد تشاور ويا حرموصي، هو ماكو شيء. لا مو هو يعني شوية. اقول عمو. ها عمو تفضل. اريد 1000 دينار. الشاقة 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 يلطف الجو. خليه يابا خليه يا مودي عمو، خليه حرموصي يشاق، انا اعرفه، هي هاي ذبته من كان صغير ولحد الان. قول عمو قول، ايش رايك؟ اقول عمو. ها وين؟ اي تدلل صدق كذي. لا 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 عمو، مو الفلوس. لا شنو؟ وين يعني هو يعني على ما جاي احنا. شهرتنا اسكت. يعني هو يحب يتلاطف دائما، تعرف يحب المقالب حرموصي. اي والله يحب المقالب. اي بس ما قلتوا لي يعني عمو بصراحة. اي يعني احنا عمو جايين وناويين خير ان شاء الله، واحنا ندري بك انت ان شاء الله ما تردنا. لا طبعا انتم كلش اعزاء علي، وانا احبكم، وانا اعتبروني مثل عمكم. الله يسلمك عمو، انت تعرف يعني احنا يعني ابونا مات. لا ابوي مات. ايوه الله يرحمه، مات من زمان. من زمان مات. اي ليش انت ما تدري؟ لا ادري ادري بس هو من يتذكر شوي. امنا ماتت. هي قبل ابوي ماتت امنا. يتذكر يتذكر. منو مات قبل؟ ابوي. ابوك توفى؟ اي. الف رحمه على روحه. لا تذكر، ترى انا هسه بس اتذكر ظل اسولف على ابوك هسه ابكي، زين؟ لان ابوكم كان كلش عزيز علي. عمو انا اعتبروني مثل ابوكم، ومشاسبيه مثل امكم. ان شاء الله ان شاء الله. الله يساعدكم يبا حمودي وحرموصي. شلون؟ هلا عمو مشاسبيه. يا اهلا وسهلا. شوف الله، شوفي ايش قد مؤدب حرموصي، ما قبل ام شاسبيه الشيء الصيني. لا عمو انا مو مؤدب ابد ابد، ولا هلقت عندي ادبايه. بس انا على مود جاي ويا كعك ابو السمسم. الف عافية حرموصي، بس اقول هاي من عندي الك كعك ابو الدهن. صدق خاله؟ كعك ابو الدهن شو اسمه قبل لا يجي ابنه دهن؟ يتلاطف على كيفك ويا يا حمودي، ترى حرموصي مثل ابني. اي والله فعلا ذولا ولد مثل ولدك. اي والله هم مثل ولدي. اقول ولادي حمودي، انت قبل شوية ردت تحكي فما اعرف يعني شنو الموضوع. عمو اي اسمعك. بصراحة يعني انا واخوي جايين نريد، يعني احنا جيران اي وعشرة عمر، وما نلقى احسن من عندكم. شنو يعني ما افتهم؟ يعني جينا نخطب بنتك راسقيه وكاسبيه الي ولاخوي. شو تقول؟ شلون؟ هو لا ما توافق نروح احنا يعني عادي. يا نوافق. اني؟ ايه بس سمعتي قلت لك الله كريم راح تفرج. شنو غلطت انا؟ سمعت لو لا؟ يا مراتي كيفك انت تريد؟ انا الكعك مالي عوف الكعك هسه. انت هذا حكيك متاكد منه؟ والله وقت يقولون شو وضع؟ لا ما شعرش. عمي يا كلمة رد مكانك غلط. انت مو قلت لي؟ وقت والله يعني انا اريد اتزوجك. ما تتحركون من هنا لهنا. لا اشربوا شاي، اكلوا كعك. على كيفك. قومي قومي بعد ما اتحمل. قومي لك صدق كذب. قومي تعالي عرس الاكشر علينا على راسك. وانا ايش قلنا انت قد شيء؟ شنو ذول؟ نقلب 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 شنو مخابي؟ نقلب خلينا نقلب احسن. وقفي وقفي احنا مساكين. والله ما قال لي الزواج والله. يا انت وقع على وقع هذا القلم بوندر. وقع يا وقع عم غير يا وقع على شيء. توقع هنا. وقع لا يرمون اخوي انا وقعت. توقع لا ارميك. وقع وقع وقعوا. عم ايش مكتب هو؟ ايش مكتب؟ وقع هذا لك صدق كذب. انا ما صدقت واحد يجيني. تريد وقع وقع صير حره حره فوق. بعد حرموصي بعد حرموصي. وقع هنا. إيه يلا وقع لك. لا تسأل ما لكم علاقة. وقع وقع إلى من يهمه الأمر. عافية. سوي لك فرني فوق. أي كافي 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 كافي. هذه تعرفون شنو هاي؟ هاي كومبياله. خاف تبطلون من الخطبة. زين حتى ألزمكم بيها. احنا ما نبطل. ها ليش نبطل؟ لا خاف عندكم نية تبطلون. لا ما نبطل. متأكدين؟ متأكدين. نقرأ الفاتحة.